واحد المعلومة مهمة بزاف بالنسبة للناس اللي باغيين يجيو لالمانيا عن طريق الدراسة في الجامعات الالمانيه. من قبل كنتي كتسمع بانك الا بغيتي تجي direct تقرا في الجامعة هنايا في المانيا خاصك واحد المعدل ديال 13 ونص وما فوق، اولا كتكون كتسمع بال Liste A وال Liste B. الجديد ديال هادشي كامل Liste A وال Liste B راه ما بقاش. وباش ناكدوا الخبر تبعوا معايا. اول حاجة كتدخل لهذا الموقع هذا rabat.diplom.de. من بعد كتجي لهاد ثلاثة النقاط هادو اللي هنايا، تورك على service. من بعد service كتهود هنا ال Visa Informationen، تهود لتحت كتقلب نتايا على National Visa، هي هادي. Et après ملي كندخلوا لهاد National Visa شنو كنلقاو؟ Arbeitsaufnahme، Ausbildung، Studium. حنا كيهمنا Studium، الدراسة اللي هو الموضوع ديالنا ديال اليوم. هنا غادي تلقى كاع les informations ديالك ديال الناس اللي خاصة بال Studium، وكتلقى هنايا ال Antrag online. قبل كنتي كتلقى Liste A و Liste B، وهنا كتلقى حتى المعلومات على ال Termin، يعني شحال فين وصلوا دابا وداكشي كامل. حاول تقرا هادشي باش تفهم اكثر. ومن بعد حنا الموضوع ديالنا هو الشروط ديال 13.50 ديال Liste A و Liste B راه ما بقاش. هنا تقدر دير انت ال Antrag ديالك اونلاين. وهنايا غادي نلقاو البلد اللي كنتميو ليه حنا اللي هو المغرب، Maroc. ولا بغيتو نديرو فيديو خاص كيفاش تحط ال dossier ديالك خليها ليا في ال commentaire.